يا رب يا رب انت ربي، ترحمني برحمتك يا رب، لأنه والله العظيم غصب عم جر نفسي يا رب. تعبت، تعبت نفسيا وعقليا وجسديا يا ربي. والله بطلت ولدنية الحرام، وبطلت كل شي بغضبك يا رب، ومشيت على طريق الصح يا رب. عاهدتك اني بطل اذى الناس وبطل المشاكل، بس يا رب تفرجها عني مثل ما فرجت على انبيائك قبلي يا رب. يا رب انا العبد العاصي، وبطلب منك المغفرة والرحمة يا رب. يا رب حقق لي اللي ببالي وريح لي نفسيتي وافكاري. معقولة عم تمتحني؟ والله مالي قد الامتحان يا ربي. والله تعبت، تعبت يا ربي، تعبت، لك تعبت والله العظيم تعبت. لأنه يا ربي أنا تدمرت من أنا وصغير، مشتهي هيك شوف الفرح حتى لو لحظة يا رب. أنا اللي بعرف إنه الدنيا مرة معك مرة عليك، بس الحمد والشكر إلك يا رب. الدنيا على طول علي، كيف فيني ارتاح؟ ولوين روح لحتى ارتاح؟ ويا ترى ايمت بدي ارتاح يا رب؟ مثل ما جبرت بخاطر يعقوب ورجعت يوسف لأبيه، ترجع لي الفرحة مثل لما كنت بأيام الطفولة يا رب. يا رب يا رب مثل ما فرجت على أيوب بعد 18 عام، تفرج علي يا رب، لأنه والله اللي مرق علي بكير على عمري لسه يا رب، بكير.